هذه الجماعة جماعة التبليغ جماعة أسست في منتصف القرن الرابع عشر، ومؤسسها هو محمد إلياس ابن محمد إسماعيل، وقد بدأ تعليمه على يد أخيه محمد يحيى، وحفظ القرآن وذهب إلى مدرسة ديوبند ودرس فيها الفقه الحنفي، وأخذ البيعة الصوفية، فبايع شيخه رشيد أحمد. ثم لما مات شيخه رشيد أحمد جدد البيعة على يد خليل أحمد، وأجازه هذا الشيخ في مبايعة غيره على الصوفية، فأصبح يبايع على الصوفية بعد أن كان يبايع. ففكره صوفي وعمله صوفي، وكان معروفا بالمرابطة عند القبور والمجاورة للقبور، فهو في عقيدته ونشأته وعبادته على منهج الديوبنديين، وفي العقيدة ما تريدي على غير عقيدة أهل السنة والجماعة، وفي السلوك والطريقة هو صوفي، وكان أمير جماعة التبليغ. ثم استخلف ابنه محمد على إمارة التبليغ، وكان محمد أيضا على طريقة والده. نتكلم عن هذا لنبين أن فكرة الجماعة تقوم على الفكر الصوفي وتدور على الفكر الصوفي.